السلام عليكم الشيرات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله قاع تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتي. اللي مازال ما اشتركش تشترك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. اليوم جبت لكم زوج وصفات ساهلين وخفاف، الحساء تاع pois cassés وال salade de fruits. هنا نبداو على بركة الله بالوصفه تاع pois cassés. انا عندي هنايا نص رطل تاع pois cassés، حكمته شللته مليح مليح زوج خطرات وانا نشلل فيه ونقيس داك الماء. الحبوب قاع ديروا لهم هكا وقاع شلوهم هكا. وجبت la cocotte تاعي، انا حطيت فيها جناحات تاع الدجاج، نتوما تنجموا ديروه بلا دجاج. درت معاها حبه بصل قطعتها عشوائيا هكا، ودرت معاها زوج حبات زروديه قطعتهم تاني هكا كيما راكم تشوفوا. زدت المعدنوس وغادي نزيد الكرافس، زدت مغرف كبيرة تاع طماطم مصبره ومغرف صغيرة تاع السمن. كما نعرفوا الجلبان يبغي اليدام ويبغي المعدنوس، سما في ال pois cassés ديروا اليدام وديروا المعدنوس. درت الملح، درت حبه كحلة، درت سكنجبير، درت الكركب، وغادي ندير العكري. ونزيد شوية زيت ونديهم يتقلونا مليح مليح. هنا كي راه كاين دجاج راني نقلي فيهم، نتوما ما درتوش دجاج تنجموا ديروا كلشي بارد في بارد. وهنا زدت عليهم هذاك ال pois cassés ومرقت بالماء حامي وبلعت عليها الكيكوطه. هنايا على حسب pois cassés تاعكم اذا طياب ولا لا. نتوما كي تفوت 20 دقيقة حلوا شوفوا اذا طابكم. انا كي فاتت 20 دقيقة حليت كان عاد خاصة شوية، زدت له 10 دقائق من بعد لقيته طايب. قلعت هذاك الدجاج وقلعت الكرافس وغادي نرحيه بال mixeur. نتوما دائما كي تجيو ترحوا اذا كان عندكم ال bouillon هذاك بزاف، essayez تقلعوا منه حتى ترحوا. اذا لقيتوها شوية عاقدت لكم زيدوا هذاك ال bouillon، واذا ما لقيتوهاش عاقده ما تزيدوش داك ال bouillon باش ما طيحوش في la soupe تاعكم تجيكم غير ميها. وما في التمرق ما تمرقوش بزاف. وهنا كي رحيتها وكملت هاي على قدامكم، تجي شوية خاطره، même هو كل ما يبرد كل ما يعقد. جيت نحطه في هذا الطبسي وغادي ندير من فوق هذاك الدجاج اللي كنت فتته وشوية معدنوس، وهذا هو الطبق تاع pois cassés تاعنا، يجي بنين ومليح في البرد. نتمنى تجربوا هذه الوصفة. ونفوتوا دركا la salade de fruits. عندي انا هنا ثلاث انواع تاع الفاكهة، حكمتهم كاع قصيتهم des petits dés. كيما هنايا قبطت التشينه، قطعتها هكا مربعات يكونوا شوية كبار ما تقطعوهمش صغار. وانتوما اي نوع تاع فاكهة تنجموا ديروه كيما تبغوا، انا هذا اللي كان متوفر عندي. كاين اللي يبغيها كيما بكري بالماء بالمازهر، انا ما نبغيهاش بالمازهر، نبغيها بال jus. ما على باليش هذاك ال goût تاع المازهر ما يعجبنيش في ال salade fruits. سما دائما la salade fruits نديرها بهذه الطريقة. انا غادي نحكم هنايا غير التشينا وال banane نديرهم مع بعض، و les fraises هادوك غادي نديرهم وحدهم باش ما يطلقوليش اللون تاعهم مع ال banane والتشينا. من بعد جبت كي كملت مع التشينا جبت ال banane غادي نقصه تاني هو، هنا قطعته على زوج ومن بعد غادي نقطعه على 4. هنا الا كان عندكم الاناناس تنجموا تزيدوا، الا كان عندكم التفاح تاني تنجموا تزيدوا كيما تبغوا. تزيدوا لها تاني الكيوي، غير les fraises ديروهم وحدهم باش هذيك ال jus ما يوليكمش احمر. هنا درت شوية ليم ودرت شوية سكر وزدت معاهم شوية تاع ال jus. درت عصير كوكتيل. من بعد غطيت عليهم حتى يطلقوا رواحهم. السكر اختياري، الا كان عندكم الفاكهة تاعكم شوية حامضه كثروا السكر، واذا ما كانتش حامضه ديروا شوية. من بعد جبت les fraises راني نقطع فيهم تاني هما، ودوك نزيد لهم السكر. هنا les fraises تاعي كانوا شوية حامضين، درت لهم شوية بزيادة سكر، بصح كاع هكا طاح لي شوية سكر بزاف. نتوما لا بغيتو تقلوا كمية السكر قلوها. هنا تاني تنجموا تخدموا بهذيك اللوحة تاع التقطيع. انا هنا عجزت عليها قعدت نقطع غير هكا. هنا جبت درت السكر ودوك نخلطهم مليح. انا هنا ما زدت لهم لا jus لا والو، غادي غير هذاك ال fraise يطلق ال jus تاعه. من بعد كي بردوا لي مليح وطلقوا، جيت نحطهم في les verrines. انا نحط طبقه تاع ال banane والتشينه، من بعد طبقه تاع les fraises باش يجوا الالوان ملاح. وكما تبغوا يعني، هذه وصفه سهلة غير بغيت نديرها لكم مع وصفه حساء pois cassés باش يجي الفيديو متنوع. من بعد درت شوية jus وغادي نزيد لهم شوية كركاع من الفوقه. نتوما تبغوا ديروا شونتيي، تبغوا تذوقوها كما تبغوا، بصح ثاني الكركاع مد لها لمسه مليحة. من بعد درت شوية كراميل وشوية كركاع، وهكا تكون وجدت الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى يكونوا عجبوكم. بسلامه.